ليفاي أكرمان الجندي الأقوى في البشرية من أنمي أتاك أون تايتن، المعروف بسرعته الفائقة وذكائه الميداني الخارق وبرودة الأعصاب التي يمتلكها، بمجرد نظرة منه بتخلي الأعداء يرتجفوا منه. لكن حتى أقوى جندي ممكن يغلط. في الفيديو ده هنكشف سوا أخطاء ليفاي في الأنمي اللي يمكن أنت ما خدتش بالك منها، سواء كانت أخطاء في قرارات مصيرية أو لحظات تردد أو حتى مواقف خلت الأمور تخرج عن السيطرة. أيوة، ليفاي أخطاء كتيرة في الأنمي. أنا هعرض بعض الأخطاء دي في الفيديو ده. خلينا متفقين ان الاخطاء اللي انا هعرضها مش هتكون بترتيب القصه ولا حتى الترتيب مثلا ايه الخطا الاكبر او كده، هي كلها اخطاء بترتبها بشكل عشوائي، يعني ما يهمكش الترتيب من الاول للاخر كده، مش حاجه مهمه قوي. اول حاجه بالنسبه لي من اكبر الاخطاء اللي ليفاي اخدها في حياته وهو الوثوق في بولوف، اللي هو التاجر اللي ظهر في حلقه الاوفا لو انتوا فاكرينها. التاجر ده كان بيقوم باشياء كثيره سيئه، والمهم ان التاجر ده كان المفروض ان هو يتقدم للمحاكمه، وطبعا بما ان التاجر ده يعرف المدينه اللي تحت الارض اللي كان بيعيش فيها ليفاي، فاضطر ان هو ياخد ليفاي على انه يحميه او ان هو يخلصه من ايروين، وده تسبب قدام ان ليفاي يكون بيكره ايروين وان هو يعمل خطه عشان يهزمه بيها وما الى ذلك. وانتوا عارفين طبعا ان في النهايه كل ده طلع مش حقيقي، وطلع بولوف مجرد خطه ان ايروين يمسك بيها ليفاي، وان بولوف اصلا كان خلاص بعد ما كلم ليفاي اتقدم بعدها للمحاكمه وكل الحاجات دي. فخطه بولوف دي ادت ان تغيير مسار ليفاي كله. صحيح هو مش اخطا فيه، بس كان قرار الوثوق فيه بحد ذاته قرار مش صح. فبالنسبه لي ده يعني من اخطاء ليفاي، بس برضه سببت في تغيير مجرى القصه بشكل كبير. وفي نفس حلقه الاوفا او الحلقه اللي بعدها على طول اللي كان بيتكلم برضه عن قصه ليفاي لما كان خلاص ناوي ان هو يروح ينهي ايروين في الغابه ساعه الحمله الاستطلاعيه، ترك اصدقائه فيران واليزابيث وثق فيهم ان هم يقدروا ان هم يهزموا العمالقه عبال ما ليفاي ينهي ايروين وياخد المخطوطه ويرجع تاني ليهم. بس اللي ما كانش يعرفوا ان صحيح فيران واليزابيث اقوياء او ان هم يقدروا ان هم يهزموا عمالقه، بس ما كانش يعرف ان في عمالقه تختلف عن العمالقه العاديه اللي هو احنا بنقول عليها العمالقه اللي لها تصرفات غريبه غير العمالقه التانيه، اللي هو زي العملاق الراقص اللي ظهر اللي انهى على فيران واليزابيث. صدمه ليفاي في الوقت ده فعلت قدره الاكرمان عنده. ايوه، في الوقت ده ليفاي فعل قدره الاكرمان عنده، هو كبير، كان وقتها تقريبا 30 سنه او 28 سنه تقريبا، عكس ميكاسا اللي فعلتها وهي عندها 7 سنين او 8 سنين. المهم يعني ثقته في فيران واليزابيث هي صحيح صحت قوه الاكرمان عنده وخلته يزداد في القوه وخلته بعد كده يثق في ايروين، وكل ده بس بسبب ثقته فيهم اليزابيث وفيران انتهوا. ده سبب حزن كبير لليفاي وخلاه طول الانمي زعلان عشانهم وخلاه يحس بالندم، لولا ان ايروين خلاه يقول له ما تحسش بالندم. وكل ده كان بسبب ثقته الاولى في بولوف، الخطه اللي كان حاططها. وفي الاخر اصلا ايروين بيكون حاطط خطه عليهم كلهم علشان يخلي ليفاي يبقى معاه، وان هو اصلا كان عارف بكل حاجه من البدايه. بالنسبه لي يعني خطأه في ثقته في فيران واليزابيث صحيح هو كان نوعا ما نابع عن العاطفه وان هو عايز يديهم الامان وكده، بس انا شايف ان انت كنت انت القائد بتاعهم وانت عارف ان هم مش قد ده، فما كنتش تثق فيهم عشان النهايه بتاعتهم كانت حزينه بصراحه. الخطأ الثالث، فاكرين في الغابه لما كان خطه ايروين ان هو يمسك بالعملاقه الانثى علشان يعرف مين اللي جواها ويعرف ايه الخطه اللي هم بيعملوها وليه هي بتعمل كل ده؟ في الوقت ده لما امسكوها ليفاي كان واقف على راسها واتكلم معاها وقال لها كلام اللي احنا هنعرف انت مين وهنعرف مين اللي كان بعتك، والكلام ده كله خلى العملاقه الانثى وقتها تدي صرخه كبيره جدا. الصرخه دي خلت كل العمالقه يتجمعوا نحوها ويبداوا ان هم ينهوها. لكن الفكره ان دي كانت خطه من اني وقتها ان هي عشان تهرب، وفعلا هربت. فبالنسبه لي الكلام اللي عمله ليفاي في الوقت ده كان خطا، لانه خلى اني تعرف هم عايزين يعملوا فيها ايه بالظبط وخلاها ان هي تهرب في الوقت ده رغم ان هم كانوا خلاص امسكوا بيها. والدليل ان بعدها على طول الخطا الرابع ان هو وثق في جنوده وقال لهم كملوا انتوا مع ايرين واحموه قبل ما انا اروح اقف مع ايروين. في الوقت ده اني هربت ساعه ما ليفاي اتكلم معاها، فخلاها انها تنهي كل الفرقة بتاعته وكمان تاخد ايرين. فده كان خطأين كبار جدا لليفاي في نفس المهمة. صحيح ان هو بعد كده انقذ ايرين، لكن كانت في النهاية فريق كامل اللي هو فريق ليفاي اللي هم من اقوى فرق في اتاك اون تايتن انتهوا. فريق زي ده كان هيكون ليه ادوار كبيرة جدا في المستقبل مع تقدم الحلقات وكده، بس انتهوا. الخطأ الخامس واللي انا شايفه اكبر خطأ في الانمي وهو انه اختار ارمن بدل القائد ايروين. ايه؟
ايوه ما تستغربوش، انا من الناس اللي كانت من فريق ايروين بطريقه كبيره جدا. صحيح ان ارمن اذكى وكل الكلام ده، بس انا شايف ان ايروين لو كان معاه قوه زي دي، قوه العملاق الضخم اللي هو تقريبا تاني اقوى عملاق، حاجه اسطوريه بصراحه. تخيل ذكاء ايروين، صح ارمن اذكى في التحليل وكده، وان ايروين نفسه اشاد بيه، لكن ايروين لو كان معاه قوه العملاق الضخم كانت هتبقى حاجه اسطوريه جدا. ايروين اذكى في قياده الجيش وحاجات دي، كانت هتقدم انتصارات اسطوريه بصراحه. تخيل كده ان ايروين معاه القوه وجنبه ليفاي وهانجي وميكاسا. صحيح ان ارمن يعني كان ليه فوائد كتير، بصراحه ما كنتش بحب الشخصيه خالص. صحيح هي اثرت كتير في السلسله، بس انا بالنسبه لي الشخصيه دي ما استمتعتش بيها خالص. انا عارف ان كتير هيعارض الموضوع ده، بس كل واحد واراءه بصراحه. الخطأ اللي بعد كده وهو لما كان ليفاي مع زيك، وكان ساب له اللي هو المشروب اللي كان فيه سائل النخاع بتاع زيك. كان ساعتها الفرقه بتاعت ليفاي الجديده كانوا عايزين يشربوا المشروب ده او العصير ده، لكن ليفاي في الاول كان رافض، لكن بعد كده سمح لهم، واللي هحولهم لعمالقه. انتهى ان ليفاي انهاهم كلهم. لو كان فضل رافض كانش هيحصل كل الحاجات اللي حصلت في الجزء الرابع، ان هو اللي زيك هرب. كمان رمح الرعد سبب ان هو لما اتفتح في وجه ليفاي خلاه ان هو اضرار كبيره لليفاي. خطأ كبير وخطأ لا يغتفر بصراحه. انت القائد في حاجه زي دي، حاجه من جواك عارف ان هو حاجه مش حلوه انك تسيبهم ان هم يشربوا العصير ده، سببت ان كلهم اتحولوا لعمالقه الا انت، لان انت ما شربتوش، فبالتالي قدرت ان انت تنهيهم كلهم. صحيح ان انت قدرت تمسك بزيك تاني، لكن برضو هو كان اذكى وقدر ان هو يفعل رمح الرعد. صحيح ان انت قدرت تنجو برضو، بس برضو كانت انك خسرت قوه كبيره من قوتك. من الاخطاء برضو اللي ليفاي عملها في الانمي، اللي هو انت امسكت بزيك اكتر من مره، اللي هو العملاق الوحشي يعني، لو انتم مش عارفين. المهم يعني كنت في كل مره تقدر انت تنهيه بسهوله، بس انت فضلت واقف بتاع دقيقه قدام العملاق الوحش وتقول له انت السبب في كل ده، وانت السبب في ان هو ينتهي، لحد ما العملاق اللي هو العربه انقذته. في الوقت ده انت كنت هتستسلم وان انت خلاص هتنتهي، لكن انت افتكرت الوعد اللي انت اديته لايروين وكملت تاني. فكل مره بيحصل نفس الموقف، انت بيبقى قدامك فرصه انك تنهيه، لكن انت بتسيبه ان هو يستغل الفرصه ويهرب ويتسبب في اشياء كتير، رغم ان انت كان ممكن تنهيه بمنتهى السهوله، او ان انت على الاقل تدي قوته لحد تاني بسرعه، لان انت كان معاك المصل. ولا ايه رأيكم في الحلقة دي؟ ولو عايزين فيديوهات تانية عن نفس الموضوع بس عن شخصيات تانية قولوا لي برضو في التعليقات. ما تنسوش بقى اللايك والشير والسبسكرايب وتفعلوا الجرس عشان تخلي الكل، وصفحة الفيسبوك والتيك توك والانستجرام اللي كلها في الديسكريبشن. وسلام.